السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، أزول فلاون، معكم toujours LE Voyage. هذه هي la chaîne تاعنا في اليوتيوب. ماذا بكم تابونيونا وتبارطاجيونا les vidéos هكذا خاوتي. وحبيت ثاني نوجه ال message قبل ما نبدا الفيديو هذا، شغل des fois يعيطوا لي في التليفون et cetera، ماذا بكم ديروا لنا les questions ولا les commentaires، ديروهم لنا في الفيديو. علاش؟ des fois حاجة بالك ما نعرفهاش هكذا، انا ما نلعبهاش، مانيش ما نقول لكم انا راني بالك ما نعرفهاش، بالك شغل كاين les clients اللي يريبونديو لكم، c'est-à-dire poser la question تاعك في ال commentaire هكذا خاوتي. ماذا بيا من هذا الفيديو طلع اللي عنده كاش question ولا يحطها لنا في ال commentaire في اليوتيوب هكذا خاوتي، ويبارطاجيونا الفيديو باش كل ما تبارطاجيه يكون الناس داروا هذيك العفسة ويعطوك الرسمي. وهذه هي l'objectif تاعنا، شغل chaque fois يعيطوا الله غير des fois يعيطونا في الليل et cetera باش يقولك نسقسيك اخويا، poser la question تاعك في ال commentaire هكذا خاوتي. ايا دوكا واش منو ال sujet، vu que دومونداوها لي les clients، هضرت على الفيزا تاع امريكان avant، enfin قلنا راهم فتحوا بصح les rendez-vous مازال ما تكونفيرماش. كاين يعيطوا يقول لي انا حكمت فيفري، وواحد يقول لي انا janvier، c'est-à-dire راح يتليبيراو les rendez-vous. À mon avis راح يتليبيراو الصباح. Ici خاطر كاين deux accès، تسمى ادخل الصباح وحكم rendez-vous تاعك ولا راك في l'attente هكذا خاوتي. اليوم نحكي لكم شغل les questions اللي يعطوهم لكم في l'entretien، شغل le jour de rendez-vous هذاك l'entretien واش يبوزيو لكم des questions. هذه حاجة سهلة مليار في مليار، حاجة بسيطة جدا. هذه تاع الاسئلة. اولتها ماهوش الصراط، ماكش راح توقف تعقب الصراط تخاف يعني من ربي ولا هذه، ماهوش يعطوك تروح للجنة ولا، c'est-à-dire راح يديروا لك l'entretien. C'est-à-dire نتايا اولتها ننصحكم تروحوا à l'aise، راح تلقى soi-disant des Américains ولا بعيش انايا كاين والو يسقسيك يهضر له، c'est-à-dire ما تخافش، خاطر كي تروح تخاف كاين يروح منا شغل منا كي نخدم له نشوفوا بلي هذا راح يجيب ال refus، يتصفار يتحمر ويخاف كذا، ما فهمتش انا علاه. ما كاين والو، تروح دير l'entretien ما راحش يديك للجنة ولا. هذه فيزا، هذه الاولى لازم تلحق في الوقت. هذه اولتها نص ساعة من قبل ال rendez-vous تاعك تدخل، كيما تمد ال passeport تاعك وال DS وتبصم et cetera، هذا ما نهضروش عليهم خاطر باينين. وتخير la langue تاع l'entretien، هذه اولتها la langue d'entretien. يا خويا ما ولا ما تفهمش في ال français ما تحطش français، دير العربية وريح tranquille. ولا ما تفهمش anglais كيف كيف، كاين يحط زعما يدير l'entretien ب l'anglais هو ما يفهم والو، كي يبدا يهضر معاه يبدا يلقى روحو out، ثم تجي تجيب ال refus وتجي خارج. C'est-à-dire même français ثاني، حنايا des Algériens نلعبوها نهضروا français، en réalité بالك ما كاين والو، يسمحونا اللي راهم يميتريزيو. يا خويا حط العربية، العربية تاع l'école هذه هي. لماذا تريد الذهاب الى امريكا؟ اريد الذهاب كذا كذا وكذا. هذه الاولى، c'est-à-dire في la langue ما تلعبوهاش، حط la langue اللي تفهمها. OK c'est bon، تروح دير la chaîne. وثاني كي تدخل برك تما كاينين les caméras capables راهم يشوفوا فيك، كاين اللي يصفار، كاين اللي يسقسي بزاف هذوك وكذا يضحك زعما ما باش انا وشنو. Concentré على l'entretien تاعك، ما تحكي ما والو، اوقف تسنى دالتك tout court. هذا هي، c'est-à-dire ما تلعبهاش كدا les manières هذوك كدا، capable يشوفوك في الكاميرا un certain ثم داو la décision تاعهم هكذا خاوتي. هذه deuxième، c'est-à-dire لازم مثل خير la langue اللي تفهمها. واش جيت نقول لكم، هاي لحقت الدالة تاعك، يعيط لك يقول لك وعلاش راك رايح تفيزيتي ماريكان، pourquoi voulez-vous visiter l'USA، واش ال motif اللي راك رايح ليه؟ تقول له ودي راني رايح باه نحوس، c'est-à-dire visa touristique، راني ندوموندي visa touristique. يقول لك وعلاش c'est-à-dire راك رايح الماريكان pour visa touristique، هذيك باينة. وين راك رايح في الماريكان هذه؟ C'est-à-dire ولا درت انت réservation d'hôtel، وين راك داير réservation d'hôtel تاعك؟ ولا درتها عند تروح un ami وراح يسكن l'ami هذه تاعك ولا membre de famille هكذا. C'est-à-dire وعلاش تقولوا معناتها راني رايح لنيويورك، نيويورك وعلاه نيويورك exactement؟ يا خويا justifie، شغل préparer روحك في قبل ما تروح، ادخل لنيويورك وشوف les شغل les lieux touristiques. هما يشتموا في ال micro، c'est-à-dire راه شايف واش كاين، mais يسقسيك باش يثبت. كاين اللي يسقسيه وقتاش واش راك تخدم، يتكومبليكسا، كيفاش ما تعرفش؟ راني comptable، راني commerçant، راني agence de voyage. ومن بعد la question piège وشنو يقول لك؟ اودي وقتاش بديتها الخدمة هذه؟ خاطر حطيتها في ال DS. قال راني بديت 2013. كاين يقول شغل يخمم هكذا شويه، معناتها راك incertain. هذه un refus direct هكذا خاوتي، ال refus direct من الاخر. c'est-à-dire لازم تكون مسوري. كيفاش بديت خدمة انا يا الشيخ؟ بديت من 2013، بديت في l'agence de voyage انايا في 2010، d'accord ونقطه. علاش تحوس soi-disant كشغل تتكاكا ولا تخاف ولا؟ هذه وحده. بعد يقول لك شحال عندك ال salaire. كاين يقول شحال عندك ال salaire، ثم يدوخ، راني نخلص 4 ملايين، راني نخلص 5، تربح، خاطش راك حطيتها déjà. خاطش كي تدخل يقولك شحال عندك ال salaire، راك حطيتها. يقولك شحال تخلص، تقول له 5. Commerçant يقولوا شحال زعما الفايدة تاعك ولا، تقولوا 10، تقولوا 20. ما تقولوش نوري لك الورقه، ولا ما قالكش انت الورقة اعطيني la preuve، علاش تقولوا انت؟ c'est-à-dire راك incertain. هادو كاع سيدي شغل هما قاريين la psychologie، قاريين la psychologie تاع الانسان. c'est-à-dire كي تبدا تتفرفش، تبدا تقولوا نوري لك، presque كاينين يقولوا نحلف لك، هذه باين بلي راه refus، راك تخرط، تربح هكذا خاوتي. هذه مهمة جدا. c'est-à-dire يسقسيك question réponse، خاطش على بالك واش راك دير. سبحان الله، ما بالكش وقتاش بديت الخدمه، ما بالكش شحال راك تخلص، ما كاش منها. c'est-à-dire هذه تريبوندي لهم correctement. وزيد يسقسيك يقول لك est-ce que عندك un membre de famille ثما، هذه تكتوكه ثاني. ولا surtout راه حارق ولا شغل. à mon avis انا ننصحكم قولوا غير الصح. الا عندك خوك فما قولوا عندي خويا، عندك membre de famille، surtout اللي قريب. هذوك راه بعيد، وليد عمو ما يجبدوش normal، mais شوية قريب مليح تجبدو، ما تخرجش، خاطش الميكرو هذاك عندهم les bases de données، اللي دخل الماريكان وكتاش ما دخلش، يجبد بال nom de famille، يجبد كلش واش كاين. معناتها غير ما تكذبوش، تسمى صارحوا واش كاين هكذا خاوتي. ولا question piège ثاني، à part les moyens، يقول est-ce que عندك les moyens et cetera، قلناهم من قبل. واش يسقسيك؟ يسقسيك يقول لك، خاطش كي تعمر DS 160 كاين يقول لك اودي حط بلي راني رايح لفرنسا، رحت لفرنسا، رحت للانجليز، رحت كذا. هو ما عندوش، معناتها يخرط. le jour J هذاك هو يسيي كيفاش. انا صرات ل client يعني صاحبي جبدو في هذه، قال لي حط لي راني رايح رحت لفرنسا، alors هو ما راحش. كي لحق لثما في l'entretien كشفوه، قال له خرجت déjà من بلادك؟ قال له oui. وين راك رايح؟ قال له لفرنسا direct. قال زعما انا رحت لفرنسا. وقتاش رحت لفرنسا؟ في 2013. واش فيزيتيت فرنسا؟ رحت لباري كذا، شفت un ami. لازم تكون à l'aise. هي هما يشوفوا في عينيك. قال لك les yeux c'est le miroir de l'âme، شغل العينين هو الروح تاع البنادم هكذا. c'est-à-dire كي تخرط ولا عينيك يلعبوا هكذا شوية ولا، عقلك يقول لك bye bye. هذه هي. ننصحهم انايا باللي ما تكذبوش، تسمى ما خرجتش تقولوا ما خرجتش، رحت لتونس برك، حط رحت لتونس برك، هذا ما كان. واحد اخرى ثاني خاوتي، يقول لك ثاني يسقسيك، هذه ثاني مهمه، يقول لك est-ce que لعبت la green card؟ la green card هذه تاع الهجرة الامريكية هذه. كاين يقولوا لا. كيفاش تكذب عليه alors que هو الميكرو راك كي لعبت la green card راك بعثتها ليهم، وبعد تقولوا ما لعبتش. ثم يقول لك ال refus، يقول لك ما عندها انت راك حاب تحشي لي ولا واش؟ لعبت la green card، قولوا لعبت la green card. هذا ما قولوا دي سيات زهري او ما يلعبوهاش، t'es intéressé inscrite برك، هذا واش كاين. هو généralement ما يكثرش عليك هكذا، تقولوا يقولوا دي ما لعبتش، ولا صح ما لعبتش قولوا ما لعبتش tout court. علاش تخرط له؟ كاين اللي يلعب يقولوا ما لعبتش، مع يدور له الميكرو يقولوا هاوليك هاك ما فيش لعبت telle date وهاي la photo تاعك هاي كدا كدا كدا، alors que خرطت عليا، معناتها refus هاك، الله يسهل. هكذا خاوتي، هادو généralement les questions اللي يطيحوا في شغل l'entretien. يا ربي 5 دقائق ل10 دقائق لازم تكون à l'aise يا خاوتي. هذه فيزا، ما راك رايح باش تدخل الجنة ولا تما تخاف ولا النار ولا، ما كاين والو. لازم يكون واحد à l'aise، bien habillé، تروح présentable، تقعد تسنى دالتك، يسقسيك ريبوندي له عندي les moyens، عندي كلش، على بالي واش راح ال projet de visite هذه تاعي، راح نفيزيتي نفيزيتي نفيزيتي، وان شاء الله يعطوها لكم. وكاش ما خصيت ولا كاش ما نسيت، ماذا بينا هذو اللي داروا l'entretien، soit جابوها soit جابوا refus، يكتبوا لنا un astuce جديد هكذايا بالك ما هضرتش عليه، يستفادوا به الاخرين. ولازم تبارطاجيونا الفيديو هذا باش يلحق ال maximum، واللي دارها دار غلطه ولا عطاوها له ولا باش يعني. يوري لخاوتو ان شاء الله ما يغلطوش. وهذه هي، وكاش ما كاين يا خويا كتبوا commentaire وبارطاجيونا les vidéos هكذا خاوتي. ايا السلام عليكم.